هكذا غادي يكون سالينا التحدي ديالنا اليوم. الاخر في التحدي غادي نطيحوا الكيطون، غادي نمشي نفطر. بقات لي تقريبا 3 اورو، نشوف شنو غادي تفطرنا 3 اورو. وبصراحة كانت التجربة واعره، من داك الشهر فيها يعني بعيد على التحدي، بعيد على هذا، انا نفسيا ارتحيت. دوزت هاد 4 ايام هذه شي حاجة اللي impeccable. صافي، هكذا نكون كملنا التخيام ديالنا. اليوم الاخر في ال challenge اللي بقات عندنا 3 اورو هي باش غادي نفطروا. دابا غادي ندخلوا الكافيتيريا لداخل. الاثمنه اللي كاينين، كاين خاصها كدير 2 اورو. Vous m'avez dit 2 euros 70. 2 euros 70. اما تاخذ كرواسا واما غتاخذ قهوة حليب، بجوج غتخرج تقريبا واحد 5 اورو 50. هذه هي قهوتنا دابا ديال هذا الصباح هذا، قهوة بحليب مع شوية ديال crème chantilly. هكذا نكونوا خدينا فطورنا، شربنا قهوتنا هذا الصباح، حلينا عينينا بعدا. دابا نكملوا نهارنا والتحدي هكذا يكون سهله. ان شاء الله نشوفكم في تحدي اخر جديد، وشكرا بزاف على المتابعه. ما تنساوش الاشتراك والجرس، بارطاجيو هذه الفيديوهات مع الناس اللي كتبغيوهم. السلام عليكم.